سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أوله وآخره علانيته وسره. أهل أنت أن تحمد أهل أنت أن تعظم وأن تمجد أهل أنت أن تشكر أنت أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أدم على بلادنا الأمن والأمان والسلم والإسلام. الله يا الله يا الله نسألك وأنت خير من سئل وندعوك وأنت خير من يدعى ونرجوك وأنت خير من يرجى. اللهم احفظ بلادنا اللهم احفظ بلادنا اللهم احفظ بلادنا اللهم احفظ أمننا اللهم احفظ أمننا ولينا خيارنا ولا تولينا
عنا شرارنا، عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم عبادك مقصرين مذنبين أتيناك تائبين مستغفرين، اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ونفس كروبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا، واختم بالباقيات الصالحات آجالنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم فاعف عنا. اللهم فاعف عنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.